وهلا والله حبايب القلب، معنا ومعاكم تحدي ناري. عندكم هون اخوي سامي ولانا فريق الاول، هيه! الفريق الثاني لينا مصطفى، هيه! ومعانا ومعاكم الحكم انس. okay، راح اصور. هسه احنا متعودين نصور ونمحي لانه ما يعني تخرب معنا. هسه راح نصور كل شيء، يعني اذا غلطت ما راح امحي. okay لانا؟ لين ما راح امسح شيء لين. okay يلا، هاي الفريق الاول والفريق الثاني. ايش؟ لا انت اجيتي قالت اليوم بدي اولع الدنيا وبدي افجر البدل. يلا ورجينا يلا. okay راح اعد للثلاث وتبلشي لانا. واحد. okay مصطفى، مين بده يبلش؟ okay يلا لانا، انت لانا يلا. واحد اثنين ثلاث. okay شوفوا شوفوا الفضايح هسه. اوف اوف لانا. 1-0 لفريق لانا. للخمسة بعدين بيجي دوري. طبعا الفريق الثاني عصب. الله الله، لا لا حركات بتعمل. اوف. وحدات هيك، وحدات صح؟ هات جول، وحدات يلا. اي ضربة هون وفلتة. okay يلا 2-0. ولعت اللعبة. ولعت يا اخوان. انا شو دخلني؟ okay كم النتيجة صارت؟ ولعت مشكلة بين الفريقين. هدوا النفوس، هدوا النفوس. انا الحكم، انا الحكم. 2 لفريق لانا، 1 لفريق لا. okay okay بس بيحكوا نوطي صوتكم شوي. يلا طبعا انا يا اخوان من وانا صغير بلعب بدل محترف، يعني هسه لما تشوفوا لعبي رح تنصدموا. أوه. آه. 2 الكم و2 الكم. طبعا الفريق ليه؟ ليه؟ الفريق الخسران انا بختار منه واحد. شو بتختار منه واحد؟ يعني اذا هم بيخسروا وانتم. طلعني عادي. يلا لا انا راح اختار من الفريق الخسران واحد، اللي بيخسر راح اختار منه واحد. للخمسة. يلا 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 يلا، ولعت ولعت. يلا يا عيون يلا. اوبا اوبا اوف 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 يا اخوان، اول مرة بيلعبوا هيك. شفتوه؟ هذا هو لعب لنا، هذا هو لعب لنا الاصلي. لا بمزح بمزح. اسمع الطابة طلعت، لا لا الطابة على الملعب الثاني راحت. قد الزلمة، الزلمة بيحكوا وطوا صوتكم كثير بتصرخوا. يلا اوبا 3-3 يا اخوان. لانا لانا مع اللعب وجهك صار زي لون الكنزة والله، زاهري لون وجهك. يلا اوبا okay 4-3، 4-3. لا بتنحسب. 4-3، 4-3. وين جابت out مرتين ما عندنا اللعب مشان. انا حكم لو سمحت. هيك تلبك. كم ال score انت؟ انت حكم. 4-3. يلا يلا تخيلي تخسري وما اختارك. يا اخوان هسه انا بتوقع فريق مصطفى ولين يفوز. يلا برا برا، خلص خسرتي. لا انا قبل شوي صح خسرتي. الضعفاء بيحسبوا ال out، بس انا بحكي الضعفاء بيحسبوا، الضعفاء بيحسبوا ال out نقطة. ما انت قبل شوي حسبت الفاول نقطة. مش اول ما بلشنا. طب okay لانا انت خسرتي. انا خسرت yes، بس بنفس الوقت رفعتي راسنا. تسلم يا رب. لعيبة محترفه، برفع راس السوريين. بس انت خسرتي. okay مستر ربحت معانا خلاط وتنفيش. لا مش خلاط، جرابات عليهم صورة انس. جرابات بيتزا. جرابات ايش؟ جرابات بيتزا. عاد اكل وحده. يلا عيد. خلص خسرانة. شو هيدي اللعبة؟ انت خسرت. شو ثلاث round؟ نضل اصور ثلاث راوندات. okay مصطفى انا راح اختار من فريق لانا، وسامي راح اختار لانا. شو يعني شو؟ انا وياك فريق هسه، انا وياك فريق؟ لين ومصطفى. حلو. سامي صور لي هذا ال game. شوفوا الاحتراف باللعب. شوفوا هذا ال outfit. outfit الخسارة. وهي طبعا لابس ابيض واسود والمضرب ابيض واسود. جاهزة لانا؟ جاهزة بس هذا العدو، يلا روح على ارضك. بس يا جماعة اقول شغله انه لين مستوى البدل مستوى عادي جدا، فال game الماضي كنت عم العب لحالي، فلو خسرنا انا لحالي لا حبيبي لا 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 لا. كذاب كذاب. مصطفى محترف ولين محترفه. عن جد لين حرام صراحة. احلف بالله لين محترفه، احلف بالله الجماهير، احلف انه محترفه. احلف انه هو محترف، ما رح تحلف. مش لا فايز عليكم، مش محترف فايز عليهم، كيف لو محترف؟ والله فين الاخوة؟ سامي يلا، سامي قاعد بيلعب ولين يا اخوان. يلا سامي صورني. okay صور ونزل. okay شوفوا فريق انس الشايب. والله اورجيكم. يلا يلا انا ولين. طب يلا يلا. مين فاز؟ كله إنا خاوة، ده مش خاوة ما بدي افوز. يا جماعة انت لو خاوة. لا لا بمزح، لا بمزح. لو تشوف الضربة النهائية ضربتها انت، انا قلت خسرانين. بس كيف انا؟ يلا والله انتوا الاثنين ضربتوا. مين العب انا ولا مصطفى؟ طبعا انت. حبيبي انا بقول انت لانه فريق. فريقي مش اكثر. تعال يا خسران. لين لو سمحتي صورينا، اخوان زعلان عشان فزت عليها. مصطفى لا لا انا حكيت الصراحة، لين قاعد بتكذب. okay انا عم بلعب اثنين. يعني شو قصدي؟ يا اخوان لين بتمدح مصطفى، ومصطفى بيقول انا كنت العب لحالي. طب السؤال مين فاز؟ انت. خلص اسكت. يلا هسه ال game اللي بعده. okay انت كنت تتحجج بلين، هسه معك سامي. يلا okay هلا انا سولانا ضد سامي ومصطفى، فيلا نشوف. هاي الشركاء الاوليين، هدول الشركاء الثانيين. يلا سامي، ايوه عادي عادي بتصير عادي. ما دخلني اخوي. عادي عادي. النتائج. ما بحكي شيء انا. احكي 1-0. لمين؟ لمصطفى. لا انا. انا ما كنت معه بالفريق لانه. يلا 1-0. 2-0. روحوا ارجعوا ورا احسن ما يروح عليكم شي جول ثاني. روحوا يلا. 2-1. 2-1. 3-1. عادي عادي عادي. هاي احترم حالك. ايوه ايوه يلا. صاروا 3-2. صح. شو يا جماعة، شو عم تحكوا انتوا؟ شو عم تحكوا؟ سامي يا الله. so 4-1 ولا 4-2؟ شو؟ 4-3؟ يلا يلا يا اخوان. اول اشي حكى لين ما بتعرف تلعب. اول اشي حكيت لين ما بتعرف تلعب، هسه سام ما بيعرف يلعب، يعني لازم العب معك. استنى استنى، ادائي انا موجود على الكاميرا عندك، ادائي موجود، خلي الجمهور يحكمونا. طب هسه شو بدك؟ لا ثواني عادي. لا لين ولا سامي. انا سامي احكي شغله، جبتها بالشبكه 3 مرات. مرتين مرتين مرتين. okay انت. مين فاز المرة الثانية؟ مين فاز المرة الثانية؟ لسه 4. 4. خلصنا 5. خلصنا 5. جبنا 4. لسه 4. باي. فزنا. خلص خلص نحسب لك اياها 4. okay 4. 4. مرة ثانية بدك تضلك تخسر قدام الناس. لا bro، انا شو ادائي؟ اسمع انا عندي فكرة، انا ادائي المحترف، نلعب مش اللي دون معي. تصوير عشان تخسر عادي. لا صور كل شيء. عادي احكي شغله، حكون مع مصطفى فريق، اذا خسر الحق عليه بكون. okay يلا. عم تخسرني؟ لا والله لا، ما حد يعني لا والله انا team، انا team. okay هاي مصطفى عشان ما يكون عندك حجة، لعبت مع سامي وخسرت ومع لين وخسرت، هسه انا. okay لين صوري واحكمي بدم وضمير. يلا okay يلا جو يلا يلا. okay so الفريق صار الاخوان ضد الاخوان ضد الاخوان، جميل. يلا يلا لانا. ايوه so 1-0. 1-0. ما لمست الكرة. 1-0 مصطفى ولانا. bye. يلا سامي. يلا انس، اي حدا يا جماعة. okay okay okay، برافو برافو، ايوه جميل. اوه so 1-1. 1-1. 1-1. ايوه so 2-1. 2-1. نحن عم نخسر حالنا، نحن عم نفوز حالنا في اللعبة كثير. العبوا. انا ما راح اخسر، وصور ال game كامل. يلا okay okay، 2 1 يلا يلا انس. ايوه برافو سامي، برافو نانا، برافو سامي، برافو مصطفى، ايوه انس برافو. اوه 2 2 2 2 صح؟ لا 2 2. يلا 2 2. ايوه برافو سامي، يلا مصطفى، برافو مصطفى. اوه 3 2. okay 3 2. يلا لانا. okay حلو حلو حلو. برافو يلا مصطفى. انا ايوه. اوه 4 2. 4 لا 4 3 ولا 4 2؟ 4 3. يلا 4 3 4 3 يلا. برافو نانا. ايوه. اوه شو بدك؟ شو بدك؟ مين فايز؟ في منافسة. طلع احسن خسران. صح. هاي لانا. مين فاز؟ طب ليش ما يكون غلط من مصطفى؟ لا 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 انا روح مع مصطفى يلا. روح فريق. بيحكي مني. okay اذا بخسر كل بيلعب معهم مهابيل. لا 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 لا. اذا بنخسر معناته المشكلة من مصطفى. يلا روح. والله رح العب لعبة. قول والله. والله. يلا روح. هدول الفرق صاروا. okay صاروا الفرق عندكم هون لانا وسامي وانس ومصطفى. مصطفى قول hi. بلش اللعب ما في hi. okay انس ضرب. ايوه يلا مصطفى، يلا لانا، برافو. اوه 1-0. ايوه مصطفى يلا. ايوه برافو. اوه 1. ما راحت ما راحت. برافو نانا، برافو لانا. okay 2-0. شو يعني هلا؟ عادي اشوف، رح اشوف الفيديو يا جماعة وارجع لكم. okay طلعت الضربة بالارض بعدين بالشبك. so نانا 2-0 صح؟ 3 لا 2 2 2-0 صح؟ okay so النتيجة 2-0 لانه دقت بالارض قبل الشبك. يلا okay صارت النتيجة 2-1 لانه دقت الكرة بالازاز. يلا okay سامي. okay مضطر اصور منيح مشان النتائج تكون عادلة. رح تيجي براسي يا جماعة. 2-2 تعادل. سامي عم okay 2-3. يلا عادي عادي. يلا نانا. okay okay 3-3 تعادل. لازم ما اصرخ انا. صح اختي يا جماعة، هاي اختي لانا. يلا ايوه ان شاء الله ان شاء الله. عن جد استنى اخوك. يلا so النتيجة 3-3. يلا يا جماعة. okay لانا ضربت. يلا 4-3، انتوا 4 وهن 3. يلا طيب صح؟ okay في مضاربة يا جماعة، في مضاربة. okay لا 5 فزتوا، فازوا. هلا مصطفى لسه معه chance واحد يثبت انه قوي، كيف ما بعرف. يلا لا تطلع مو مني لانه فزنا 5 هذا اثبات 5-3. اللي بيكون مع انس الشايب دائما فايز. بالعكس انا اللاعب ولا كنت اعلم فوز كل حاله. لا لا لا. خير الكلام ما قل ودل. شوفوا اللعبة كله على السناب. خسر 20 مرة يا جماعة مين اصلا؟ سامي تفضل احكي. يا اخوان. guys اضحكوا. مصطفى فاز معي ونكر المعروف. وانا جايب 6 جوال وانا جولين قبل. خسر 4 مرات. مصطفى.